السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشرح لكم كيفاش ديروا لاكاف، كيفاش كنحسبوها. الو لاكاف هي لو ريزولتا غيير دو ليكزيرسيس، بمعنى اننا فاش كنحسبوا لو ريزولتا نيت في سي بي سي كيكون عندنا لي برودوي موان لي شارج، وهاد لي برودوي ولي شارج فيهم لي برودوي فيهم لي روبريز ديكسبلوطاسيون لي هادو، و لي شارج فيهم لي دوطاسيون. هادو ما عندهمش واحد لا فالور بالنسبه للونتربريز، كيدخلوهم في الريزولتا باش انهم ينقصوا من لا فالور ديال الريزولتا على حساب لامبو باش كيخلصوا لامبو. وفي هاد الحاله لونتربريز كتقلب على واحد ليكيديتي، فلوس غيال، شي حاجه غيال، باش انها تانفيستي دير لانفستيسمون ديالها، ولا تخلص لي كريدي، ولا انها دير شي حاجه تخلص لي كريدي اكورتيم عليها. داكشي علاش كتحسب لاكاف. بالنسبه لهاد لاكاف عندنا فيها كما كتعرفوا دو ميثود، فيها اديتيف وفيها سوستراكتيف. هما اديتيف و سوستراكتيف. نبداو في هذا الفيديو بميثود اديتيف، وهما اللي عندها علاقه بلي زيليمون ديرابل كلاس 1 و كلاس 2. كنقصد كلاس 1 و كلاس 2 يعني الباسيف بيرمانونت، هما الفينونسمون بيرمانونت، ومع لاكتيفي موبيليزي. هنا لاكتيفي موبيليزي فيه كامل لي كا، سوا فينونسيير سوا نون كورون سوا ديكسبلوطاسيون على حساب لي شارج في كلاس 6 ولا كلاس 7. المهم نبداو هنا، كتبدا هنا بلو ريزولتا نيت دو ليكزيرسيس. هاد لاكاف ميثود اديتيف كاينه في بلون كونطابل، في الاخر ديال بلون كونطابل. ريزولتا نيت دو ليكزيرسيس كنجبدوها من سي بي سي. ريزولتا نيت كما كتلاحظوا في الاول قبل ما نحسبوا الريزولتا نيت كنا كنقصوا لي شارج لي دوطاسيون، كنا كنقصوهم وكنزيدوا لي روبريز. وفي هاد الحاله هادي كنعاودوا نردوهم، يعني اننا ديجا نقصناهم خصنا نردوهم كنزيدوهم باش اننا نحيدوا دوك لي دوطاسيون، نحيدوا هذاك باش يبقاو عندنا ليكيديتي الفلوس غيال، الريزولتا غيال. المهم هنايا نبداو في ريزولتا نيت دو ليكزيرسيس، كنجبدوها من سي بي سي. و دوطاسيون ديكسبلوطاسيون في هاد الحاله مع حنا كنخدمو في ميثود اديتيف، يعني كلشي لي كالكول ديالنا في لي دوطاسيون لي روبريز كيكونوا عندنا لي زيليمون ديرابل اللي عندهم علاقه بكلاس 1 و كلاس 2. وهنا كنحسبوا لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. الا مشيتو للسي بي سي غادي تلقاو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، ولكن فيها هي جامعه ثلاثه لي تخوا لي شوز. جامعه لينا في ديرابل كونسيرن اكتيف موبيليزي، وجامعه لينا اكتيف سيركيمون، ويقدر يكون ترونسفير دو شارج. ترونسفير دو شارج هو يقدر يكون حتى هو في سميتو في الدوطاسيون ولا في الروبريز. المهم هنا في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون اش كنختاروا اليمون ديرابل، داكشي اللي عنده علاقه بالاكتيف موبيليزي. هادوك اخرين كنستعملوهم في الميثود اخرى، يعني ما عندناش علاقه بهم في هاد لاديتيف، ما كنستعملوش في هاد لاديتيف. وبالنسبه للدوطاسيون فينونسيير بحال تاع ديك اللي عندها علاقه باكتيف موبيليزي كندخلوها، ودوك اخرين اللي فيهم اكتيف سيركيلون بحال التريزوري هادوك ما كندخلوهمش هنايا. دوطاسيون نو كونت هما نفس هذا، وهادو عطيتكم بعض لي كونت من السي بي سي من بلون كونطابل. هما هاد لي كونت هادو كونسيرن لي دوطاسيون ديرابل هادو. من بعد كنمشيو لي روبريز ديكسبلوطاسيون كلاس 7 حتى هما راه بحال هادو. كتعودو نمشيو لسميتو لي زيليمون ديرابل. الا لاحظنا بلون كونطابل دابا هنا، الا لاحظنا بلون كونطابل عندنا هنايا سميتو، عندنا هنايا كما كتلاحظوا لي دوطاسيون، عندنا هنا لي دوطاسيون هادو هما لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. كما تلاحظوا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون، وفيهم هنا اون فالور، يعني كنمشيو حتى هنايا عندنا سميتها، عندنا
les dotations d'exploitation de provision pour risque et charge هادو هما اللي قلت لكم في كلاس 1 كاينين في كلاس 1 وهنا بور ريسك اي شارج كاين هنا عندنا ديراب خصكم تردوا ليها البال هاد الديراب هي اللي كنستعملو بوحدها وكاينه مومونطاني هادي لا هو هادي كندخلها في الميثود الاخرى فسوستراكتيف يعني ما كندخلوهاش هنايا وهنا عندنا كما كتلاحظوا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون هادو عندنا كنستعملو في لا ميثود اخرى يعني هادو ماشي ديراب عندنا من هنايا من 61955 البروفيزيون بور ريسك اي شارج فيها ديراب حتى الفوق كنطلعو الفوق هنا في بلون كونطابل كتجبدو من بلون كونطابل وبالنسبه les reprises ou les dotations financières ou سميتو نفس la même chose هنا كنمشيو لسميتو لا فين هاد لا فين كيما قريتو في لي زامورتيسمون في لي طرافو دانفونتير عندنا لا فالور دوريجين موان نصوب دي زامورتيسمون عندنا الماتيريال بلا فالور دوريجين ديالو اللي شرينا وكنقصو منو نصوب دي زامورتيسمون يعني داكشي لي زامورتيسمون اللي خسرنا عليه كل عام كنقصوه منو وكتعطينا لا فينا كنحطوه منها يعني واحد الماتيريال بعناه وعندنا ليه لا فالور دوريجين ونصوب دي زامورتيسمون ديالو كنشد الحاجه هاد لا فينا كنهزوها في سي بي سي ولا على حساب لي ماتيريال يتباعو لا سيسيون فاش كيكون سيسيون وكنشدو لا فالور دوريجين ناقص لونصوب دي زامورتيسمون راه كيتعطيو في لي دوني وكنحسبو لا فين وكنجيو هنا البرودوي دو سيسيون دو زيموبيليزاسيون هنا عندنا لا فين راه ديجا حسبناها هادي اللي كنحسبو هنايا يقدر يعطيكم بزاف لي ماتيريال وكل واحد بلامورتيسمون ديالو كل واحد بلوكا ديالو المهم هاد لا ريغل جينيرال هي باش كنخدم هاد لا ريغل جينيرال هي باش كنخدم لا فالور دوريجين ناقص لونسومبل دي زامورتيسمون فاش كنجيو لي برودوي دو سيسيون لي زيموبيليزاسيون عندهم علاقه بهذا الشيء اللي حسبنا في لا فين كنشدو لا فين بلس بلي فالي يعني لا فين داكشي اللي عندنا في لا فين وداكشي اللي ربحنا فوقها يعني داكشي باش تزاد البلي فالي ديالها ويقدر يعطيكم البرودوي دي سيسيون يعطيو لكم ديريكت بلا ما تحتاجو تحسبوه كاع ولا كيكون هنايا موان فالي انا كيقول لك بعنا واحد الماتيريال عندنا لا فالور دوريجين ديالو كذا وكذا ونصوب دي زامورتيسمون ديالو والبلي فالي ديالو هي هادي يعني كتحسب ليه لا فالور دوريجين كتنقص لونسوب دي زامورتيسمون وكيعطيك لا فينا فاش كيعطيك لا فينا كتمشي لديك لا بلي فالي اللي عطاوك وكتزيدها ولا قالوا لك راه موان فالي هاي كاينه موان فالي كتشد لا فينا وكتنقص منها هذيك موان فالي باش انه يعطيك البرودوي دو سيسيون الثمن باش بعنا برودوي دو سيسيون فهاد لوكا هذا عندنا في هاد الحاله هادي هكا دايرت نقدر يعطيكم ان التمنيه عليك كاع لا فالور دوريجين ويعطيك لونسومبل دي زامورتيسمون ويعطيك البرودوي دي سيسيون في هاد الحاله غادي تحسبها لا فينا صافي يعني البرودوي دي سيسيون تعطي عليك الثمن ديالو تعطي هاد لوكا هذا من حيت كنعرفو نضبطو هاد المسائل هادو كنجيو كنحسبو لو طو دو فينونسمون كنديرو ريزولطا نيت دو ليكزيرسيس كنزيدو لي دوطاسيون هادو كاملين وكنقصو لي روبريز كنزيدو لا فين وكنقصو لي برودوي الا لاحظتو هنايا انني كنزيد لا كلاس 6 لي دوطاسيون مع لا فينا كاينه في لي شارج نون كورون كلاس 6 وعندنا سميتو عندنا هنايا لي روبريز كلاسات كنقصوهم يعني لي برودوي كيتنقصو يعني كنزيدو العكس ديال داكشي اللي كنا كنديرو قبل هنايا ايكال اوتو فينونسمون هذا لوتو فينونسمون هي لا كاباسيتي دو لونتربريز باش انها تفينونسي بحال الفينونسمون ديال تفينونسي لي زانفستيسمون ديالها ولكن من بعد هنا كنقصو لي ديفيدون هاد لو ديفيدون هو لو بينيفيس ريبارتي يعني داكشي الارباح كنقسموهم كنحيدو الارباح هو الاولين عاد داكشي اللي شاط لينا هو لا كاباسيتي لوتو فينونسمون هي لونتربريز كيكون عندها واحد الثمن كما شرحنا في الاول واحد البري انها يقدر بهاد الثمن انها تخلص لي كريدي ا كور تيرم سوا دولار ولا دير شي انفستيسمون بهم انا دير انفستيسمون من بعد هنا غنشرح لكم لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كما قلت لكم كيكونوا فيها ثلاثه الحالات يعني اكتيف موبيليزي او باسيف اي باسيف ديورابل وكاينه اكتيف سيركيلون ترانسفير دو شارج
كيكونوا عندنا هادو كاملين اكتيف موبيليزي إليمون ديورابل، داكشي اللي عندنا ديورابل يعني فوت عام، وكاين اكتيف سيركيلمون ترونسفير دو شا كيكونوا قل من عام. هادو كنستعملوهم هاد لي بروفيزيون بور ريسك شارج الباسيف، كنهضر على الباسيف حيت كاينين في الباسيف كاينين فيهم إليمون ديورابل و إليمون مومونتاني كيما شفنا في لي بلون كونطابل. يعني هنا كنموديفي ميثود اديتيف، كنديرو لي ميثود اديتيف في لاكتيف موبيليزي والباسيف ديورابل، هادو كنحتاجوهم في ميثود اديتيف. وبالنسبه لاكتيف سيركيلون لي ترونسفير دو شارج كنحتاجوهم في ميثود سوستراكتيف. هادو يعني خصكم تعودو تفرقوا بيناتهم، ان تعطيكم في سي بي سي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون وتعطيكم في لي زانفورماسيون كومبليمونتير بان هاد لي دوتاسيون كونسير لاكتيف موبيليزي، يعني غادي ديرو في الميثود توتال غادي ديرو في ميثود اديتيف. ولا قالوا لكم بان لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون فيها هاد القدر لاكتيف موبيليزي وهاد القدر في لاكتيف سيركيلون، يعني خصكم تفرقوهم. يعني اكتيف موبيليزي يمشي اديتيف واكتيف سيركيلون يمشي سوستراكتيف. ولا تزادت عليهم تا ترونسفير دو شارج، قال لكم بان كاينه ترونسفير دو شارج تاع القدر ديالها، يعني الترونسفير والاكتيف سيركيلون غادي يمشيو للسوستراكتيف والاكتيف موبيليزي غادي يمشي للاديتيف. يعني فرقوا ديما لي دوتاسيون، يقدر تكون مفرقه يقدر تكون كاملها اكتيف موبيليزي كاملها ديورابل. يعني لاحظوا هاد المسائل خصكم تلاحظوا في لاكاف اللي هي مهمه بزاف، انكم تعودوا تفرقوا فينا هو لاكتيف ايموبيليزي الانيمون اللي هما ديورابل وفينا هما انيمون اللي هما سيركيلون يعني قل من عام. ومن تما غادي يمكن لكم انكم تحسبوا لا دوتاسيون فاسيلمون. وانا قلت لكم في لا رومارك ميم بور لي ريبريز، هاد ميم ميثود بور لي ريبريز اننا حتى لي ريبريز فيهم ديورابل وفيهم سيركيلون وفيهم لي ترونسفير دو شارج، ممكن لينا اننا نفرقوهم ونحطوهم في ميثود اديتيف ولا سوستراكتيف. بالنسبه لهاد لاكاف سهله ماشي شي حاجه قاصحه، ان دقه الملاحظه ان تكون عندكم دقه الملاحظه تعرف اش كديروا. يعني دوتاسيون ديكسبلوطاسيون ولا دوتاسيون فينونسيير ولا دوتاسيون نون كومون فيهم جوج حالات، فيهم ديورابل وفيهم سيركيلون. يعني خصكم تعرفوا فينا هما باش ان تخرج لك الكالكيل مزيان. وغالبا لوطو فينونسمون كيخرج كثر من الريزلطا، داكشي اللي خرج في الريزلطا كثر من داكشي اللي خرج في الريزلطا. علاش؟ حيت لونتربريز كتشد هاد الريزلطا نيت انها هي في لا رياليتي ديالها فيسكالمون كتبي تنقص ديك الريزلطا باش انها تخلص ليس لامبو تخلصو قليل باش ما يكونش كثير بزاف. وهنايا في هذه الحاله فاش كتبي هي الانفستيسمون ديالها كدير الانفستيسمون ديالها خص تكون عندها واحد ليكيديتي كبيره، ان تكون عندها الريزلطا كبيره. وداكشي علاش كتحيد لي دوتاسيون لي روبريز، انها كتزيد لي دوتاسيون وكتنقص لي روبريز باش تحيد شي حاجه ماشي غير ما عندهاش لا فالور كتحيدها. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الشرح، والسلام عليكم.